والكلمة الوحيدة اللي فهمتها في ال carrière ديالي وانا في كنقرا الفرونسي هي. وهنا يا سادتي غادي نجيو لل résultat الرئيسيه. يا what's up الدراري والدريات، مرحبا بكم في فيديو جديد. المهم اليوم خرجت من المدرسة بحال هكا وعطاونا النتائج، وفي هذا الفيديو هذا غادي نوريكم شحال جبت في هاد البنت هاد الورقة هذه اللي كتبان لكم هنا، غنوريكم شحال جبت فيها. الا بغيتي تعرف شحال جبت فيها تبع الفيديو حتى الاخر، وما تنساش دير معاك like، partage وصافي، هادشي اللي كاين. وبطبيعة الحال نتوما كاملكم كتعرفوني بلي ما كنحملش دين هما القراية كاع. المهم غادي نحط لكم هنا صور ديالها باش تتبعوا معاه. غنبداو باول حاجة واللي هي الاجتماعيات. حتى الاجتماعيات تجيب فيها 7. دابا بغيت نعرف علاش كنقراو الاجتماعيات. كيقول لك مات احمد الصفراوي سنه، هو مات وانا مالي من هادشي كامل. احمد الصفراوي مات وانا مالي. والله تتقول لي مات. كيقول لك الصات مات احمد الصفراوي سنة 1944 وجا الاغريق استولى لهم على ال secteur ديالهم. يا خويا شو استاذ الاجتماعيات رسالة باقا تعاود لي هادشي، غنعطي لامك احسن. التربية الاسلامية 8. الحمد لله حنا في بلد اللي اسلامي. What the fuck، راه غتجيب مسيحي يا صاحبي، راه مسيحي غتجيبو من الزنقة تقول له اجي دوز فرض، وقسم بالله حتى غيدوز فرض وغيضرب فيه 20. وتخيل انت ديانتك ما عارف على التوزع. Oh my God الصاط هادشي ما كيضحكش. التربية البدنية 18. الناس اللي كيقولوا لي لا انت ماشي sportif، راه 18 الصاط. اقول شي واحد في المدرسة يجي يقول لي راه ضارب انا 18، impossible الصاط، ما يمكنش. الرياضيات الصاط 11. هاد الرياضيات هادو بعدا نقول لكم كاع المواد اللي فاتوا قلتوها لكم راه هادوك اقسم بالله تا غا بالنقيل، ما عرفتش كيفاش حتى انا جبت في هاد الشيء هذا. المهم نعاود لكم شنو طرا ليا مع ال maths. ضربت هنايا 11. كانت دارت لنا واحد الفرض، فهمتي، كانت دارت لنا فرض بحال هكا والمخير ما جابش فيه النقطة، داكشي علاش عاوداتو لينا. وفاش عاوداتو لينا صافي انا بقيت عاقل على داكشي وجاتني نقله جديدة، لصقت ديك النقلة القديمة على الجديدة وهي تعطيني 11. الفيزياء والكيمياء راه بلات هاد الفيزياء هادي راه ما عرفتش هاد الاستاذ باغي يتضامن معايا ولا ما فهمتش كيفاش تجبت انا في ال physique 10.5. بعدا باقي عاقل على الفرض ديال استاذ باقي عاقل على الفرض ديال استاذ ال physique كان عطاه لينا بحال هكا، اقسم بالله تدرت تمرين واحد ما كنت جبت لي لا دفتر ما كنت جبت لي حتى وزه، تمرين واحد الصاط دار لي انا 10. ما عرفتش اخويا واش كيعرفني وانا ما كنعرف، يقدر كيعرفني youtubers. كنشجعك من هنا استاذ ال physique. Thank you very much, very very good bro. L'anglais 16. بعد هاد l'anglais هادي انا اصلا عزيز عليا l'anglais بالرجل، ندوي معكم بصح l'anglais شي حاجة اللي top اصلا في هاد 2024. الا ما كنتيش كتعرف شوية l'anglais راه ما غتسلكش راسك بالرجل. اللغة العربية، هاد اللغة العربية هاد الاستاذة اللي ما كنحملهاش ما فهمتش الصاط. دابا هي فاش كتكون كدوي عليك راه ما كتجيش وكتقول لك انت مثلا. نعاود لكم اليوم غير اليوم بالضبط شنو كان. دابا شاف الدفتاري بلاتي يقدر دابا ها هو الدفتر ياك هنا، فهمتي، باغي ندير داكشي ديال ال artiste والفن وداك الحزاق، وبديت كنلبق انا ستيلو خضر ستيلو احمر، ترى كنقول لك هنا كامل ولا عامر. وباش نعطيكم النتيجة طلع داكشي اصاحبي بحال قلتي عاطي الدفتر لشي واحد كيقرا في الروضة. انا في بالي داكشي فن، ما تقولش لي داكشي في بالي انا فن، صافي ما سوقيش انا. فبحال هكا وشنو طرا، قالت غدا اي واحد جاني بلا دفتر او لا فيه تخرميزه ما غاديش يدخل. علاش ما تقوليش لي انت حيد ديك التخرميزه؟ علاش غتقصدي القسم كامل؟ راه انا اللي داير ديك التخرميزه. اش مال ولاد القسم؟ شتي كندافع عليكم، داكشي علاش ديروا لي like اللي ولاد القسم اللي كيقراو معايا. اللغة الفرنسية، bro هاد اللغة الفرنسية راه ما كنفهم فيها حتى بزاف. دابا الحاجة الوحيدة والكلمة الوحيدة اللي فهمتها في ال carrière ديالي وانا كنقرا الفرنسية je veux aller le toilette. هولا هذا الزلمة. هاد الكلمة هادي ما عرفت كيفاش غنقول لكم، ولكن هي الوحيدة اللي عارف انا في الفرنسي. Je veux aller le toilette la sur voyage voyage à l'époque la à l'époque. صافي داكشي اللي كنعرف انا في الفرنسي. المعلوميات. بلاتي المعلوميات الساط راه كان عاطينا فرد قد هكا، اقسم بالله. راه دابا فرد كتكون مثلا على الاقل ورقه كتكون قد الدفتر هذا على الاقل. علوم الحياة والارض، هاد العلوم هادي استاذ ظريفه، اللغة ديالها حتى هي ظريفه، حيت اصلا ما كنفهمهاش وصافي، هادشي اللي كاين. وبلات غادي نرجعوا للاجتماعيات هنا، دير لي وضح راه مع من ضعيف. واش انا جايب 7؟ راه جبت 7، راه خصك تقول لي مبروك ابي، مبروك جبتي 7. ندير لي هنايا عمل ضعيف، راه الساط هذا هو اكثر جهد. واخا ما اصلا تو كنكذب على راسي، كندير فيها راه زعما درت الجهد، واخا انا كاع ما حاولت نقرا. وهنا يا سادتي غادي نجيو لل résultat الرئيسيه. اخوان، من الاخر جبت 10. التخربيق كامل، هاد 7، هاد 8، هاد 18، هاد 11، هاد 10، هاد 16، هاد 9، هاد الحزاق كامل الساط مجموع في هاد ال résultat واللي هي 10. المهم غادي نخبي السمين. المهم هادشي ما كان في هاد الفيديو هذا. انا يلا شديت البنت قلت زعما نشارك معاكم هادشي اللي هاد الانجاز اللي درت، واخا انا باغي نسقط ما عرفت كيفاش تنجحوني. اصلا راه غيكونوا غلطوا لي في البنت بالرجوله، والله تيكونوا خربقوا ليا، يكونوا بغاو يحطوا ليا 1 وما يحطوا ليا 16. راه ما يمكنش، كيفاش انا جايب 10؟ هذا ما كان في هذا الفيديو هذا، يلا تهلاو.